السلام عليكم، ازيكم؟ في الفيديو ده هنحط مع بعض خطة صغيرة كده لرمضان. هنتكلم في الفيديو ده عن نقطتين رئيسيتين. اول حاجة تحديد الاهداف. طبعا رمضان شهر عبادة وطاعة، فاكيد معظم اهدافنا هتنصب في الشهر ده على الطاعة والعبادة. رقم 2 جدولة اليوم. كل يوم هحط الجدول بتاعه قبلها بيوم، قبل ما انام هجيب ورقة وقلم وهقول انا هعمل ايه بكرة وايه المهام اللي عندي بكرة، لان ده بنسبة كبيرة هيساعدك في انجاز المهام بتاعتك، وهيساعدك برضو في تدارك اي اخطاء او اي تقصير اول باول. طيب نيجي بقى للعنوان الاول، تحديد الاهداف. يبقى اول حاجة هنحدد الاوقات الثابتة في اليوم، زي اوقات الصلاة دي ثابتة ما بتتغيرش، وقت السحور، وقت الفطار، وقت النوم. هنحدد الساعات اللي بنقضيها في الحاجات دي، علشان الوقت الباقي هنعمله جدولة للعبادات. يبقى بعد ما حددنا مع بعض الاوقات الثابتة هنحدد العبادات، زي الصلاة، زي القرآن مع تدبر بسيط لبعض الآيات، زي الأذكار المطلقة والمقيدة بوقت معين، زي أذكار الصباح والمساء. عبادات تانية زي صلة الرحم، زي الصدقة. هتكتبي كل العبادات اللي انت عايزة تعمليها، وهنحدد أوقات لكل عبادة. طبعا الصلاة لها أوقات معروفة، الورد القرآني مثلا على حسب ظروفك. هل هتقدري مثلا بعد كل صلاة تقرأي شوية، ولا هتقرأي الورد بتاعك الفجر، ولا تقرأيه بعد العشاء؟ انت هتحددي الوقت المناسب ليكي. طبعا أذكار الصباح والمساء دي مقيدة بوقت معين. صلة الرحم هتعمليها ازاي وامتى، الصدقة، وهكذا. ودايما نستخدم تنبيهات تفكرنا بالعبادات دي، زي مثلا في برامج كتير على التليفون بتبعت تنبيهات في اوقات معينة. زي ممكن برضو تكتبي ورقة في اكتر مكان انت بتبقى موجودة فيه طول اليوم. الحاجة المهمة جدا واتمنى ان احنا نقدر نعملها، وبقولها لنفسي قبلكم، نقلل جدا من مواقع التواصل الاجتماعي والتليفون عموما. فعلا التليفون بيقتل الوقت. القسم الثاني من الخطة، هتعملي جدولة لشغلك، سواء شغل البيت او لو بتشتغلي بره البيت. هتشوفي هتقدري تديري وقت الشغل ازاي مع العبادات. يعني مثلا لو شغل البيت ممكن نستغل الوقت ده في اذكار الصباح والمساء، في ورد استماع القرآن او الذكر. لو انت بتشتغلي بره البيت وتركبي مواصلات، فتقدري برضو الذكر والاذكار مع قراءة القرآن. من الاخر مش عايزين نضيع اي وقت في رمضان من غير عبادة. وما ننساش قبل ما ننام سبحان الله 33 مرة، والحمد لله 33 مرة، والله أكبر 34 مرة. ربنا يتقبل منا ومنكم ويرزقنا حسن الطاعة. السلام عليكم.